حياكم الله طالباتنا طلابنا. قبل بدء المقطع فضل وليس امر منك، خلي المقطع لايك واشترك وفعل زر الجرس حتى توصلك الاخبار وما يفوتك اي خبر بخصوص طلبة المدارس والجامعات العراقية. ويلا نبلش بالاخبار. طبعا قبل هذا المقطع نزلت مقطع انه المنحة المالية لطلبة الجامعات مددوها لمدة شهر. اغلب التعليقات قالوا شنو المنحة المالية هاي اللي حكيت عنها بالمقطع. المنحة المالية قدمتها وزارة التربية للمدارس ووزارة التعليم العالي بالجامعات للطلبة المتعففين اللي ما عندهم دخل من الدولة او ما يمتلك ابوهم او اخوانهم رواتب من الدولة. فاعلنت الجامعات او اعلنت وزارة التعليم العالي تقديم منح مالية تساعد الطلبة يعني على شراء الملازم وغيره، ملابس الى اخره. فراح تكون منح مالية تقدم شهريا لهاي الطلبة. الجامعات فتحت ابوابها وسجلت تقريبا قبل شهرين، واكو طلاب ما لحقت فمددوا لهم شهر اخر حتى يلحقون يسجلون بيه ويقدمون مستمسكاتهم المطلوبة. اما طلاب المدارس فاكدت وزارة التربية مع بداية العام الدراسي الحالي راح يكون هنا فتح التسجيل للمنح المالية لطلبة المدارس. هذا ما لدينا، تحياتنا لكم.